هلا شيخ. مرحبا برو. كيف الحال؟ الحمد لله. شو التطوير عندك جديد؟ تطوير عندنا توربو تاتش وصل نكست جين من 6.2 إلى 7.6. المقاسات كلها عشان خاطر الزباين، عشان الموسم الجديد. طبعا المقاسات 6.2 إلى 7.6، كله تي 51 ارمود ها؟ كله تي 51 ارمود. هذا طبعا شيخ كله مشان تيست. أهم شيء الجودة. نضرب تيست وبننزل لكم الفيديوهات إن شاء الله.